والله جيني انا بلد تمشي بنفاق زي ده كيف؟ تسعة طويلة ليه تكون داخل الخرطوم تسعة طويلة؟ وين الأجهزة كانت حرب السابق؟ في تسعة طويلة زمن عمر البشير؟ ما حرامية معروفين، فلان فلان فلان، وكلهم بالمناسبة الناس ديل كشفتهم عند الأجهزة، كلهم كشفتهم عند الأجهزة، معروفين فلان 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 ورئيسهم فلان وعلان وفلان. ممكن يلموهم خلال اسبوع، خلال يومين ممكن يلموهم. ما ندر تاني والله الموت ده عمرك ده نتحمله اكتر من كده.